هل تعلم الفرق بين صلاة الفريضة وصلاة قيام الليل؟ من أروع ما قرأت عن قيام الليل كلام يقشعر له الأبدان، بطاقة دعوة من رب العباد. استوقفتني صلاة الثلث الأخير من الليل فوجدت عجبا، إن الصلاة المكتوبة نداؤها بصوت البشر، وصلاة الثلث الأخير من الليل نداؤها من رب البشر. الصلاة المكتوبة يسمع نداؤها كل البشر، وصلاة الثلث الأخير يستشعر نداؤها بعض البشر. الصلاة المكتوبة نداؤها حي على الصلاة، حي على الفلاح، وصلاة الثلث الأخير من الليل نداؤها هل من سائل فأعطيه. الصلاة المكتوبة يؤديها أغلب المسلمين، بينما صلاة الثلث الأخير يؤديها من اصطفاه الله من المؤمنين. الصلاة المكتوبة ربما يصليها بعضهم رياء، أما صلاة الليل فلا يصليها أحد إلا خفية خالصة لله. الصلاة المكتوبة يمتزج في أدائها التفكير بمشاغل الدنيا ووساوس الشيطان، أما صلاة الثلث الأخير فهي انقطاع عن الدنيا وبناء للدار الآخرة. الصلاة المكتوبة ربما تؤديها لكي تقابل أحدا في المسجد فتتبادل أطراف الحديث معه، بينما صلاة الثلث الأخير تؤديها لكي تأنس بالحديث مع الله وتتكلم معه وتبث همك وسؤلك. الدعاء في الصلاة المكتوبة ربما يجاب، بينما صلاة الثلث الأخير من الليل وعد من الله لعباده بالإجابة هل من سائل فأعطيه. أخيرا، صلاة الثلث الأخير من الليل لا يوفق بالقيام بها إلا من أراد الله له أن يأنس بالحديث معه وسماع همومه وشكواه، لأنه من أقرب البشر له. فهنيئا لمن حصل على بطاقة دعوة من رب العزة والجلال للجلوس بين يديه وسماع حديثه والتلذذ بمناجاته. إذا أجلست في الظلام بين يدي الملك العلام استعمل أخلاق الأطفال، فالطفل إذا طلب شيئا ولم يعطه بكى حتى يأخذه، فكن أنت هذا الطفل واطلب حاجتك. السلام عليكم.